السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم عامر مصطفى من قناة عائلة عامر. أهلا وسهلا بكم في فيديو جديد عن الجرامي القزم أو دوارف جرامي. دوارف جرامي ده نوع من أنواع السمك الجرامي، وده له أنواع كتير. ده اللي هنتناوله النهاردة. نوع جميل جدا ومسالم جدا، وتقدر تحطه مع أنواع سمك كتير، كل أنواع السمك الولود والزبردانيو وأنواع كتير يعني. التفرقة بين الذكر والأنثى فيه سهلة جدا. الذكر دايما ملون والزعنفة اللي فوق مدببة آخرها مدبب. الأنثى دايما لونها فضي وبطنها بتبقى أكبر شوية، والزعنفة اللي فوق بتاعتها دائرية أو هلالية. الدوارف جرامي علشان تفرخه طول ما هو في الحوض كده مع سمك تاني عمره ما هيفرخ، لأنه سمك جديد والذكر بتاعه بيعمل عش من الفقاعات. لازم تجيب له حوض أو مكان يفرخ فيه لوحده، يعني حسب إمكانياتك. يعني الأفضل تجيب حوض 30 سنتي مثلا، تحط فيه فلتر صغير وما تشغلهوش، وتحط على السطح بتاعه أي حاجة طافية، فلة أو أي حاجة. ولو عرفت تجيب ورقة لوز مجففة تحطها تحت الفلتر في الحوض يبقى ممتاز جدا. حضرتك بتحط الذكر لوحده عشان يتفرج على الأنثى من الحوض ويبني العش بتاعه زي ما انت شايف كده. أنا حطيت الذكر الأنثى تاني يوم للذكر، وهو مباشرة بدأ يعصر فيها زي ما انتم شايفين كده وينزل البيض بتاعها. طبعا أول ما البيض بتاعها بينزل بيسيبها يجري على البيض، ياخده في بقه ويخصبه ويحطه في العش بتاعه. بتفضل العملية دي حوالي 24 ساعة. طبعا لو هم كانوا ذكر وأنثى متألفين، أنا الذكر والأنثى بتوعي عشان هم متربيين وإن هم صغيرين مع بعض فمتألفين. هم لو مش متألفين أو ما يعرفوش بعض، أو أنت جايب من كل الذكر من حتة والنتاية من حتة، ممكن ياخدوا فترة عبال ما يتألفوا، يومين 3 أيام 4 أيام حسب. شاهد من الأمر إن الذكر بيبتدي ياخد البيض ويخصبه ويحطه في العش وهكذا. طبعا أنا عملية التزاوج دي ملحقتش أصورها، لأن أنا حطيت الأنثى بالليل، صحيت الصبح لقيت المنظر اللي انتم شايفينه ده، إن خلاص البيض كله موجود في الحوض، والأنثى خلاص مستخبية ورا الفلتر. الذكر بيبعدها عن العش، لأن سبحان الله في الجرامي عامة الذكر هو المسؤول عن العش والبيض والصغار مش الأنثى. الأنثى بتضع البيض وممكن تاكله، فالذكر هو اللي بيحافظ على البيض وبيبعد الأنثى عن العش. في التوقيت ده لما اتأكدت إن الذكر بيبعد الأنثى زي ما انت شفتوا عن العش وهو اللي بيتعامل مع البيض وبيخصبه، دخلت ايدي بالراحة وشلت الأنثى من غير ما كعبل العش بتاعه أو من غير ما أعمل تيار جامد في المية. طبعا زي ما انتم شايفين الفلتر مش شغال. عملية التزاوج دي بتتم، أنا حطيت ورقة تعزل الرؤية بين الحوض ده وبين الحوض التاني علشان السمكتين يحسوا بالخصوصية. وفعلا هو تم التزاوج مباشرة، يعني مجرد ما أنا حطيتها ونمت صحيت لقيت إن هما التزاوج تم خلاص. شلت الأنثى وسبت الذكر مع البيض ومع العش يرمم في العش ويلقح البيض اللي يقع زي ما انتم شايفينه ياخده ببقه ويطلعه على العش تاني. بيفضل شغال الشغلانة دي وقت طويل جدا، 24 ساعة وممكن 48 ساعة كمان. البيض عامة المخصب بيفقس من 12 ل 24 ساعة بيكون البيض فقس. فانت لما البيض بيفقس بتسيب الذكر مع البيض الفائس ده 24 ساعة كمان. يعني انت النهاردة احنا الصبح اهو سبته لغاية بالليل يعمل اللي هو بيعمله ده من غير بقى ما تحط له اكل ولا تحط له اي حاجة. انت طبعا بتغذي الذكر والانثى، بتغذيهم قبل عملية التزاوج اللي احنا اخترنا توقيتها دي، بتغذيهم قبلها بالدود كويس جدا هما الاثنين. الذكر عشان هو هيتعب في عملية البيض، طبعا هو بيقعد يومين او 3 ايام ما بياكلش خالص، هو ما بيعملش اي حاجة غير ان هو بيعمل العش، بيتزاوج، بيخصب البيض وبيحط البيض في العش بتاعه. سبحان الخالق يعني. ربنا يعني سخره وجبله على هذا المنوال. والذكر والأنثى دول أنا جايبهم عندي من هم صغيرين، فدي أول مرة تفريخ ليهم. لكن سبحان الله هي فطرته ربنا خلقها فيه إن هو يعمل اللي بيعمله قدامكم ده، وهو أول مرة يعمله. سبحان الله. المهم، فأنت بتحافظ على درجة حرارة المية، تدي خصوصية للحوض زي ما انتم شايفين عن الحوض التاني اللي فيه السمك كله، علشان الذكر يحس بالخصوصية هو والأنثى أثناء التزاوج. شلنا الأنثى خلاص وسايبين الذكر مع البيوض والفقس. أتمنى وأنت بتتفرج لو ما كنتش اشتركت في القناة تشترك في القناة. لو ليك سؤال في التعليقات تحت أمرك، وأتشرف بيك جدا. بعد العملية دي تاني يوم لقيت معظم بقى الفقس أو البيض فقس، يعني يكاد يكون كل خلاص البيض فقس. تاني يوم الصبح
سبت الذكر برضو معاهم طول اليوم لغايه بالليل. يعني انا ما شلتش الذكر على طول. ده كده المنظر اللي صحيت لقيته الصبح تاني يوم. يبقى كده امبارح الصبح كان عمليه الاباضه تمت، شلنا الانثى سيبنا الذكر. طول اليوم قعد الذكر يرمم في البيض، وطول الليل صحينا الصبح لقيت المنظر ده، ان بدات يبقى فيه زريعه بتعوم عوم بسيط. دي كده مش سباحه حره، دي سباحه بسيطه. والذكر معاهم ما بياكلهمش. لو في اي حاجه وقعت تحت وما بتقدرش تطلع لفوق بيطلعها، لو في بيض مش مخصب خلاص بياكله، لو في حاجه محتاجها الصغار هو بيساعدهم فيها. سبت الوضع ده لغايه بالليل، وشلت الذكر بقى بالليل قبل ما انام، وشلت الفله. يعني اصبحت الفله برضو تحتيها بقى كل العش هزتها بالراحه هزه كده، وقعت منها كل السمك وكل البيوض. طبعا بيبقى في بعض البيوض الغير مخصبه او البايظه اللي هي ما فقستش. ده المنظر كده. يعني كده عدى علينا 24 ساعه البيض، و24 ساعه او اقل شويه الذكر كان مع البيوض. دي البيوض اللي ما فقستش، ودي الاسماك اللي فقست. كان عندي شويه زرع من الحوض الكبير صغيره حطيتها على سطح الميه علشان الصغار يسندوا عليها. طبعا الصغار دول اول 3 ايام بيتغذوا على كيس المح اللي هم مولودين بيه او اللي هم طلعوا بيه من البيضه، وبيحتاجوا بعد كده ياكلوا كائنات دقيقه جدا اسمها انفيزوريا قبل الارتيميا. طبعا اللي انا بقوله ده الناس بتوع التفريخ فاهمين الكلام ده. تاني يوم بفضل الله لقيت عند الراجل بتاع السمك ورقه اللوز دي، وجبتها وحطيتها تحت الفلتر، وبدات اشغل الفلتر بسيط زي ما انتم شايفين علشان نسبه الامونيا ما تزيدش في الميه، ينقي الميه بس مش بتيار جامد لان السمك ما يستحملش التيار. ورقه اللوز مفيده جدا لانها بتكون الانفيزوريا دي داخل الميه في تفاعلها مع الميه دي، وفي نفس الوقت بتخلي الميه لونها ذهبي كده او لونها مصفر، وده شبه البيئه الطبيعيه اللي السمك ده بيتولد فيها. ده منظر ورقه اللوز وهي عامله لون الميه. وده السمك بعد يومين لسه ما عمش سباحه حره، لسه فوق سطح الميه، لان هو انتوا عارفين السمك ده قوي بيتنفس من الميه من الهواء. بدات بقى حضرت الانفيزوريا، ويا ريت تشوفوا فيديوهات عن تحضير الانفيزوريا. وحطيت بودر سبايرولينا، طحالب السبايرولينا حطيت منها بودر على سطح الميه لعل وعسى ان هم ياكلوها، لكن انا ما كنتش معتمد عليها، انا كنت حاططها احتياطي بس. لكن انا كنت باكل 3 حاجات تانية. كنت باكل الانفيزوريا دي ومعاها صفار بيض، وصفار البيض ده انا كنت اخد جزء من صفار البيض قد عقله الصبع، فركتها بايدي الاول سبتها في الثلاجه تنشف كويس جدا، وبعدين فركتها بايدي كده شويه، وبعدين سبتها في الثلاجه تنشف خالص، وبعدين حطيتها في المطحنه بتاع البهارات، طحنتها بقت جزيئات صغيره جدا جدا جدا، وبعدين سبتها في الثلاجه الجزيئات الصغيره دي تنشف خالص، كل ده من غير ميه، وبعدين حطيتها بقى في قطاره صغيره فيها ميه من ميه الحوض، ودوبتها فيها ورجيتها فيها جامد عشان تبقى جزيئاتها صغيره. وفي اخر الفيديو ان شاء الله هوريكم ازاي انا كنت باكلهم صفار البيض. بعد 4 ايام زي ما انتم شايفين السباحه حره تماما، خلاص ما بقاش بقى في سطح الميه واللازقين وهكذا، بقى السمك خلاص بيقدر ينزل تحت ويطلع فوق. الميه طبعا مصفره من ورقه اللوز. كده السمك بياكل سبايرولينا بودر، بياكل صفار بيض مطحون بالقطاره، هوريكم طريقه تاكيله ازاي، وبياكل انفيزوريا، وشوفوا فيديوهات عن طريقه تحضير الانفيزوريا، وبياكل البودر اللي بيتباع بتاع الزريعه. بصوا ده من عمر اسبوع تبتدي تشوف الاكل جوه بطنها، جوه بطن السمك هيبان لك الاكل، هتلاقي بقى السمك كله بطنه مصفره كده عشان صفار البيض اللي اكله. وباكلهم برضو البودر بتاع الزريعه. البودر بتاع الزريعه ده انا باكله لهم بطريقه معينه، يعني مش بحط بودر كده وخلاص، لا ده انا بدوبه في ميه، هوريكم بطريقته في اخر الفيديو. ده كده شكل السمك بعد 9 ايام امبارح، يعني الصوره دي انا اخدها امبارح. النهارده انا بعمل لكم فيديو بعد سمك عمره 10 ايام. ودلوقتي هوريكم طريقه صفار البيض اللي انا اشتغلت بيها من ثالث يوم للسمك ده. طبعا انت المفروض بعد 5 أو 6 ايام تبتدي تاكل حاجه اسمها ارتيميا، برضو شوفوا فيديوهات عن موضوع الارتيميا ده وهتلاقوها عند الراجل. دي قطاره دواء غسلتها كويس جدا، وحطيت فيها ميه من ميه الحوض، وحطيت فيها البودر بتاع صفار البيض اللي انا طحنه جامد جدا. بصوا الميه يا دوب مصفره وصفار البيض طاير فيها، ما ينفعش صفار البيض يبقى كتل. هبتدي انزل بالقطاره دي نقطه نقطه بالراحه جدا. طبعا دلوقتي السمك بعد 10 ايام بيعوم كويس، وبقى يعني حجمه بقى يرى بالعين المجرده عادي. بتنزل صفار البيض، كل بقى الجزيئات بتاعت صفار البيض اللي بتنزل على الارض دي السمك ما بياكلهاش، السمك بياكل الغبار اللي طاير ده. يعني حاول ازوم لكم عليه كده عشان ايه تشوفوه. الغبار اللي طاير ده
هو ده السمك اللي بيقدر يدخله بقه وياكله. كل الكتل بتاعت صفار البيض اللي هي اساسا صغيره جدا برضه بس ما بيقدرش ياكلها. فلازم تطحن صفار البيض كويس جدا جدا جدا، يعني ابعد درجه. ده اكل بودر عادي من بتاع الزريعه، باخد جزء منه احطه في حاجه بلاستيك وابتدي احط عليه ميه من الحوض وادوبه جامد جدا. طبعا اللي مش مشترك لغايه دلوقتي في القناه يشرفني بالاشتراك، ولو ليك اي سؤال في التعليقات تحت امرك. واحنا كلنا بنفيد بعض، لو انا قلت حاجه او في معلومه ناقصه انا قلتها قولها لي في التعليقات ويبقى كتر خير. البودر ده لازم لما تحط عليه ميه من الحوض تدوبه جامد جدا جدا. بعد ما بيدوب تسيب البودر التقيل هيرقد على الارض، يعني ما تاخدش من البودر بالسرنجه مباشره، تسيب الجزء اللي هيرقد ده تسيبه يرقد وتاخد من على وش الميه. الغبار اللي طاير على وش الميه ده هو ده اللي السمك هيقدر ياكله، مش هيقدر ياكل البودر او حبيبات البودر دي كلها اكبر من بقه، مش هيقدر ياكلها لسه في العمر ده. فبعد ما تقلبه تسيبه كده، الميه بقى المصفره اللي فوق دي كل اللي تحت ده مالناش دعوه بيه، اللي تحت ده هحطه للسمك الكبير. اللي فوق وش الميه ده هو ده اللي انا هاخده بالسرنجه وابتدي انزله للسمك بالقطار. احنا بناكل السمك الزريعه 3 أو 4 أو 5 كمان مرات في اليوم، بس كميات صغيره علشان نسبه الامونيا ما تزيدش في الحوض. وكل الحاجات اللي بتنزل على الارضيه السمك ما بياكلهاش، فانت محتاج السمك ياكل اثناء ما الحاجه نازله من سطح الميه لغايه الارضيه، هي دي الفتره اللي السمك هياكل فيها. الحاجات اللي على الارضيه في الحوض مش بسهوله السمك ياكلها. زي ما انتم شايفين الميه يا دوب متلونه، الجزيئات الصغيره اللي طايره جوه الميه دي هي دي اللي السمك هيقدر ياكلها، ودي اللي بنحطها للسمك. اتمنى يكون الفيديو عجبكم. وسمك الدوارف جرامي سمك جميل جدا وتفريخه ان شاء الله سهل. وبعد كده بعد ما السمك يكبر تقدر بقى تاكله دود وتاكله كل الاكل اللي انت بتاكله للسمك، لان هو بياكل كل انواع السمك. زي ما انتم شايفين السمكتين قاعدين في الميه هادين جدا مسالمين، مش زي البلو جرامي. البلو جرامي سمك مشاكس شويه وممكن يعني يحصل منه مشاكل بينه وبين بعضه او مع السمك التاني. وانا مريت بالتجربه دي، ان كان عندي سمك البلو جرامي ورجعته للراجل وخدت بداله الدوارف جرامي ودفعت الفرق. اشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو اخر، وتشرفت بيكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.